كيف أرسم المربع؟ المربع شكله هندسي ولديه 4 أضلع، ولكن هذا العام زاده ضلعة ثم ضلعة. ويلي، قالت لك طالبه localisation ما سقمتها. وانا مالي؟ انا بغيتها عاد تكري معايا وتخلص معايا الكرا، مصيفط عليها. راه انا هي اللي جيت معاك في الواتساب على قبل السكنه، اش من مها؟ المزافيل المزافيل المزافيل. وراه هذيك هي احسن مانطه عندنا. ليا من بلاصتي، مشيت للكوزينه، قالت لي حيدي لي من كوزينتي، ما خلات ما دارت ليا داكشي اللي دارت فيا يا الحاجه. شنو نقول لك، لا حول ولا قوة الا بالله. ندمت كاع، ندمت علاش سكنت معاها، ندمت. الله. زهور. نعم. شد الريحه. ويلي على الريحه، اش من ريحه؟ دايرها ريحه القديد. اختي، القديد كينشروه في بيت النعاس. الو امي، كي دايرة؟ الحمد لله، وانت يا صحيحتك مزيان؟ باقا امي، وامي والحي الجامعي كله عامر. لا لا، ما نقدرش نبقى بوحدي امي، والدار كبيرة عليا، وحاجه اخرى الكرا غالي، بغيت شي وحده تونسني ومنها تونسني ومنها تقسم معايا فلوس الكرا. صافي امي غادي نقلب. لا لا، ما تكونش خدامه، تكون طالبه بحالي بحالها. ان شاء الله ان شاء الله. امي بغيت نقول لك واحد الحاجة، دعي معايا الله يرحم لك الوالدين. امين. صافي ملي نكري غنعيط ونقولها لك. يلا بسلام بسلام. هادي دار زوينة مولاتها، والله الا زوينة دار الصراحة. انا نصيفط ليها. هاكاك. السلام عليكم اختي، لاباس؟ كي دايرة؟ لاباس عليك؟ شوفي اختي الله يجازيك بخير، انا راه لقيت الدعاية تاعتك ديال الدار اللي باغا تكري، وانا صيفط لك هال message باش نكري من عندك، راه انا طالبه. عليكم السلام اختي، مرحبا بك. انا بغيت اختي عاد اللي يونسني في الكرا. الله يجازيك بخير اختي، الله يحفظك. شوفي انا راه انا باغا نكري، حيت حنا عندنا واحد الفيلا ولكن كبيرة بزاف، ها انا ما نقدش نقعد فيها بوحدي، هذاك الشيء علاش بغيت نكري مع شي وحده حتى هي تكون طالبه. يا ويلي، هادي عندها فيلا باغا تزاحم معايا انا في الدار، وانا مالي؟ انا باغا عليه يخلص معايا الكرا. مرحبا بك اختي، ولكن عاقب لي عليا، انا راه عندنا عا دار، انا بغيتها اللي يعاونني في الكرا. مرحبا بك. المهم راه الفيلا في القلب. شكرا اختي، بارك الله فيك، عندك الصح، الفيلا راه في القلب، حيت انا بوحدي ما قدتش نقعد فيها بوحديتي وبغيت مع من توانس. الله يجازيك بخير، الا بغيتي صيفطي ليا localisation، الله يرحم والديك. ويلي، قالت لك طالبه localisation ما سقمتها. وانا مالي؟ انا بغيتها عاد تكري معايا وتخلص معايا الكرا، مصيفط عليها. السلام. وعليكم السلام. اش تحب الخاطر الحاجة؟ حاجة؟ كيفاش الحاجة؟ شنو الحاجة؟ ايوا انا ما كنعرفش حتى السعودية فين كاينه، بقى لي عند تقول لي الحاجة. الحاجة قول لها لامك وقول لها لاختك وقول لها لخالتك. قال الحاجة انا راه باقا مامازيل. oui واش حب الخاطر مادموزيل؟ راه انا هي اللي جيت على قبل السكنة. بلاشك انت هي ماما البنت اللي هضرت معايا البارح في الواتساب. راه انا هي اللي جيت معاك في الواتساب على قبل السكنة. اش من امها؟ واش انت هي الطالبة؟ راه انا هي الطالبة، انا راه طالبه ونص. طالبه؟ ماشي مشكل، مرحبا. ومالك جبتي هاد الصويق؟ هاد الصويق شتي هبيله. هو ال bagage تاعي باقي في الكاميون تحت. ودخلي دخلي، مرحبا بك. شكرا. دخلي. ويلي واش هاد المرة تسطات ولا مالها؟ راه قلتها ليها، قلت ليها في الاعلان مكتوبة اننا كارين دار مفروشه كاع ال bagage. حوله قالت لي جبت كاميه. ويلي جايبه لي الزرابي والطلامط. لا لا لا، هاد المرة غتسطيني، خصني ندير معاها شي حل. واختي انت اللي واتاتك الصباغه، واتاتني انا. تبغي؟ بغيت نقول لك واش ما قريتيش في الاعلان ان الدار مفروشه؟ يا اختي داك ال bagage اللي عرمتيه ليا تما، ويلي اختي راه بزاف. اختي شوفي الله يرحم لك الوالدين، مفروشه ما مفروشاش شغلكم هذاك، حيت انا ما كنقدرش نعس بشي حاجة من غير حوايجي. انا اصلا ما كنقدرش نعس في شي حاجة من غير حوايجي، وما كناكلش في شي حاجة من غير مواعني، فهمتي؟ حيت انا اصلا عندي الحساسية. وملي اختي عندك الحساسية من البراني، علاش اختي جاية كاريه معايا؟ كون بقيتي في الفيلا. يا ودي راه هذيك الفيلا حيت كبيرة بزاف، حتى هي عندي منها الحساسية. انا الضيق كيفوج عليا الله. سبحان الله، اول مرة كنشوف وحده كيفوج عليها الضيق. وانت من قبيلة وانت كتقولي لي اختي اختي اختي، وقيلا انا راه قد بنتك. ايوا تجمعي مع فمك الله يرحم لك الوالدين. على كاع انا شحال بيني وبينك ماشي بزاف، كاع انا كبر منك بشي شهرين، ماشي مشكلة، حيت انت طالبه وانا طالبه. عرفتك طالبه، ولكن انا راه ضرني راسي. وقيلا انت راه فاتي الدكتورة بحكم السن ديالك، فتي الدكتورة. كاينه شي حاجة مورا الدكتورة؟ بغيت نسولك فاش كتقراي؟ شنو هو؟ شوف اختي الله يرحم لك الوالدين، انا طالبه وكنقرا محاربة الامية. اذا انت طالبه. معلوم طالبه ونص انا. واه هو في الحقيقة انا اللي وليت طالب معاش ومعاك. بسم الله الرحمن الرحيم. ياك لاباس زهور؟ نوضي خليني نعس. لا راه حطيت لك المانطه وسيري للصالون نعسي. حطيتي لي ديك المانطه الحمراء؟ لا هذيك انا ملي توضيت تحت ليا كلشي هي الزين ديالي، المانطات اللي انا كنتبرع فيهم راه كاين موزافيل موزافيل موزافيل، فهمتي؟ وراه ديك هي احسن مانطه عندنا. واخا دابا غادي تنوضي ليا من بلاصتي وتخليني نعس، حيت انا ما نقدرش نعس في السداري، نقدر ندور لهكا نطيح، نقدر ندور الجهة الاخرى نطيح، نقدر نضرب راسي مع الحيط. واه نوضي ليا من بلاصتي. راني سكنتك معايا في هاد الدار ماشي باش تستعمريني. واخا دابا غتنوضي ليا من بلاصتي وتخليني نعس ولا لا؟ ولا خليني نجمع حوايجي ونجمع كلشي، ما تعرفيني فين مشيت وما غاديش نخلص معاك الكرا. لا. حتى الكرا لا، انا اللي غادي نمشي نعس. خدي راحتك. نوضي. ندي المانطه ولا نخليها؟ حطيها. واخا. يلا الله يعاون، تصبحي على خير. سبحان الله العظيم، بنادم عرف تخرج العينين، نهار الاول كيموت المش. ما نعسوش في خاطرنا حنا. بسم الله الرحمن الرحيم. اشنو ثاني؟ ندخل نعس. واش هذا الزنزال؟ لا هذا بركان ماشي زنزال. ودحدي بلاصة دخل نعس. ياك خليت لك بيت النعاس وجيت للصالون. لا بعض المرات انا ما كنرشقش لي نبقى نعس بلاصة وحده، دغيا كنقنط حيت انا عشقه من لا باغا نعس في الداري. نوضي. ودابا واش ما غنعسوش؟ اش بغيتي؟ اش بغيتي نجمع قشي نمشي بحالي؟ لا لا صافي ما تقلقيش، انا غنمشي نعس في الكوزينة. لا حيت انا نقدر نمشي نعس في الكوزينة معانا عشقه من لا، نقدر نعس في الكوزينة، بيت نعس فوق السدادر، في الارض، فوق الزربيه، نقدر نمشي حتى للدوش نعس فيه، نلقى راسي قريبه لا ضربتني الفقه مع الصباح باش ندوش. واخا خويتي. يلا. انا خليتها لك. حطي المانطه. ها هي. ايه. ها هي. يلا سيدي. والله بنادم لا تعلك، سبحان الله العظيم، تخرجي عينيك بنادم كيعطيك الطوع. شتي؟ الله، تنفس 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 تنفس. زهور. مالك على هاد الكتوبه كاملين وانت كديريها محاربة الامية؟ ويلي صحابي، محاربة الامية سهلة، راه سميتها محاربة الامية، ولا خاصها الحروب، الحروب داكشي بحال هكا. عافاك لما نقصي عليا صوتك، الله يجازيك بخير، خليني عافاك نحفظ، راه غدا عندي امتحان. فاش عندك امتحان؟ ويلي على فاش عندك امتحان؟ كيفاش فاش عندي امتحان؟ على انت انا ما قلتش لك فاش عندي امتحان. شتي امينه، شتي الله يرحم لك، عندي امتحان في النشاط العلمي. وهاد النشاط العلمي فاش الامتحان؟ فاش؟ كيفاش فاش؟ واش غيطلبوا لكم؟ كيف ارسم المربع؟ يو انا مربع ساهل ترسميه. ياك اختي، رسالة عندك اختي، راه الهبيله، راه المربع عنده 4 ديال الضلوع، وهاد العام زادوه واحد الضلعه من هنا واحد الضلعه من هنا. واختي في الحقيقة الا بقيت معاك هذيك الضلعه اللي عندي غادي تمشي. سيري سيري عافاك، خلينا نحفظ، بقيتش تجي تبرزطيني. انا كنعرفكم ملي كيقرب الامتحان كتبغيو تشوشوا على بنادم باش الامتحان ما يدوزوش. كيف ارسم المربع؟ المربع شكله هندسي ولديه 4 أضلع، ولكن هذا العام زاده ضلعة ثم ضلعة. المربع شكله هندسي ولديه 4 ضلوع وزاده 4، لا ما زادهوش 4، نسيتها تاني. المربع شكله هندسي ولديه 4 ضلوع. كيف ارسم الضلوع؟ ولا راه ماشي صداع عندي، وانت راه هذيك قتلتني هذيك المرة اللي ساكنة معايا اختي، وانت ما كتسمعيش. المربع الهندسي، وقالت لك لا كتحفظ من النشاط العلمي المربع. لا اختي بزاف عليا بزاف عليا، وانت رصطاتني. تخيلي معايا البارح نعس بيت النعاس، نوضتني منه، جيت للصالون نوضتني منه، قالت لك هي عشاقه من لاله، قلت لها نعس في الكوزينة، قالت لي بحال والو مشي ليها. كتنشر لي اختي في بيت النعاس، كتنشر لي اختي في الكوزينة، غتسطيني. دابا صبحت عليا المربع المربع. كيف ارسم المربع الهندسي؟ يلا سلام. وله 4. وانا بغيت ربي يتقطع عليها الضلعه اللي بركا قالت لك عنده 4 اضلاع. والله يا ربي لا اختي ما عندي ما ندير لا ماستر لا والو، نكذب عليك غنطلق الدار ونرجع لامي. سمع سمع، هادي غتسطيني قسما بالله لا غتسطيني. سيري اختي بسلامه، سيري رسمك في الحيوط ان شاء الله. دوزي بخير اخويتي، دوزي بخير. على قدي شوقي اللي في قلبي. يا سلام سلم. الله الله الله. زهور. نعم. شد الريحة. ويلي على الريحة، شنو الريحة؟ هادي راه ريحه القديد. اختي القديد كينشروه في بيت النعاس. ورحنا عرفناه بيت النعاس. وفين بغيتي اختي نشرو؟ يلاه قولي اختي. والقديد انا راه كنعرف كيكون في عيد الكبير وديال الحولي ديال اش هذا؟ لا اختي كيكون في عيد الكبير وفي عيد الصغير وفي الميلود، في شي الميلود، في عاشوره وشي عاشوره، وفي عيد الحب. والله ناري اختي راه قتلتيني بهاد الريحة. لا قتلتيني، مالك واش عمرك ما كليتي القديد؟ لا ويلي القديد على مسيناتو. عرفتي اللي درتيه في هذيك اللوبيا، ودرتيه في العدس، ودرتيه في الكسكسو والبلبوله، ناري راه عرفتي كيصفي العينين وكيزيد في المخ. اختي القديد راه كيكلخ. شوفي عافاك تقدري تجمعي حوايجك وتمشي بحالك. تمشي بحالك ياك كنتي قلتي لي. علاش كضحكي؟ يا سلام، ده كان زمان يا اختي. ويا كنتي قلتي لي فين ما ديريش ليا خاطري، كنتي كتهديني كتقولي لي غنجمع حوايجي ونمشي. انا اللي كنت كنطلبك، وانا دابا اختي كنطلبك سيري في حالك. لا دا شحال هادي كانت هادي، ما دابا لا. سمحي لي عفاك تليفوني كيصوني. حيت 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 ليلى قالت لك ما كتاكلش القديد، تعرفي ليه عندك فمو. الو الو سيد الحاج، لاباس؟ الحمد لله، الله يعطيك الخير. وي تحشمتيني. اسكت اسكت راه معنا البراني، اسكت. امينه، هاي مسكينه. لا كنت شتيش دايرة ليا، ما مخلياش ليا، فين ما نبغي ننعس كتوقف عليا بحال الجن. حيدي ليا من بلاصتي. مشيت للبيت نعس تقول لي حيدي ليا من بلاصتي. مشيت للكوزينه قالت لي حيدي ليا من كوزينتي. ما خلات ما دارت فيا داكشي اللي دارت فيا يا الحاجة. شنو نقول لك، لا حول ولا قوة الا بالله. ندمت كاع، ندمت علاش سكنت معاها، ندمت والله. احياني يا الحاج. ياك تمشي بحالها. واخا هي حدايا غنقولها ليها، نقول لها راه قال لك الحاج سيري في حالك. ويلي سكتي عليا، سكت سكت. ويلي عشمتيني، انا راه دغيا كنطيح والله. واخا الحاج بسلامه هاد الساعة، الله يحفظك ويطول ليا عمرك. انا غنقولها لها دابا، نقول لها تمشي في حالها واخا. ويلي غنطيح ويلي. سمعتي؟ انا اللي غنطيح. مسكينه.